بعد انقطاع شهر كامل عن تصميم الالعاب بلعبة ماينكرافت، صار الوقت انه نصمم map جديد. بس في عندي مشكلة صغيرة، حرفيا ما عندي ولا فكرة لل map. شو احسن طريقة اجيب فيها فكرة map؟ تعال بدي اياك. تعال. شو في؟ جيب كرسي. روحتني 15 متر لقدام، شو بدها؟ موضوع مهم. موضوع مهم هيك. طيب hi hi، ايه الموضوع المهم؟ شوف الموضوع المهم، لي اسبوع ماني منزل على القناة، فبدي واحد بس يعطيني فكرة map اصلا. وانت يعني Just to suffer. لوين رايح؟ لا تعال، موضوع مهم. اخي ما بدي ما بدي ما بدي، بدنا محتوى. إيه. شوف يعني انت خذ الموضوع بروح رياضية، انه بس انه تحدي، تحداني مثلا انه هيك ما بيكون صعب فكرته، هيك جكاره فيني مثلا انا اسويه، بتعطينا محتوى وهيك. محتوى، موضوع مهم. خلاص خيو، ليك سباق سيارات سبونج بوب، تمام؟ okay. وانا بدي راقبك، بدك تسويه على ذوقي، تمام؟ ونفوت بال intro. وسنة قبل ما نفوت بال intro، وصل الفيديو 100,000 like عشان اطلع مرة ثانية. ف okay يا جماعة، اليوم رح اسوي سباق سيارات سبونج بوب. رح اسوي map سباق سيارات سبونج بوب. الله يستر شو رح اسوي بالفيديو. واخر الفيديو رح نجرب ال map مع الشباب، يعني مشان نشوف اذا شغال ولا لا. وخلال الفيديو انت يعني بدك تطلب شيء ثاني خلال الفيديو؟ ممكن. ولا قبل ما نبلش الفيديو يا جماعة، صورت انا فيديو مع شباب clan فينومي، فيديو خفيف نظيف بلعبه بيكو بارك، فاللي حابب يشوف اول فيديو اللي هنيك، الرابط تحت. okay يا جماعة، intro. intro. انا جهزت لك هلا خطه، تمام؟ بدك هيك تدرسها منيح، لانه بدك تساعدني بال map وتساعدني بامور. خلص عندي انت بس هات كل شيء عليك، خلص لا تاكل. اول شيء بدنا نسويه بدنا نعمل عالم. ف خلص درست الخطة، انا عرفتها، فهمت عليك فهمت عليك الخطة؟ ايه ايه فهمت عليك خلص. okay معناها مبين ما بيض. اول شيء لازم نعمله يا جماعة نجيب سبونج بوب، يعني بدنا سباق سيارات سبونج بوب، بده سبونج بوب. فاول شيء بدنا اياه يا جماعة نجيب سبونج بوب. برايك كيف رح نجيب سبونج بوب؟ شو بيعرفني؟ انت بدك تصمم. صح. شوفوا هلا كيف رح نجيب سبونج بوب. تحميل mod سبونج بوب لماينكرافت مجانا. ايه 2021 للسيرفرات المكركة على ماينكرافت الجوال. كمل كمل. عم تكتب. انت عم تقول لي. اوه والله لقيت mod خرافي فيه سبونج بوب شفيه كذا، والله nice. oh my God، ليك والله رهيب يا شباب ال mod، حلو والله، nice nice nice. طبعا بكل بساطة رح ناخذ ال mod من صاحبنا اراث نيدو جيمر، فشكرا كثير يا اراث نيدو جيمر على ال mod. رح نحطه بال map تبعنا. تعال نعمل download. كأنه سرقت ال mod انت؟ لا هاي استعارة اسمه، لانه انا رح اعمل منه شيء احسن. ما سرقة. okay وحملنا ال mod هلا، شكرا كثير يا ارث نيدو جيمر، الله يعطيك العافية. ها واي play. oh my God، شوف، اوه دي هاي سيارة ممتاز، هاي سيارة ممتازة، اتوقع هاي سيارة سباقات. اوه لا فخامة فخامة، زبطتك. حلو حلو حلو. كيف بس؟ لا شغل تمام. شوف. ايه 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 ايه. واتوقع هذا ال spawn تبع سبونج بوب. العب العب، كفو كفو كفو، ممتاز ممتاز. مزبطين مزبطين. okay يا جماعة، هلا اول خطوة خلصناها اللي صار عندنا سبونج بوب، صار عندنا سيارة. هلا بدنا نتبع الخطة بالخطوه الثانية. وين الخطة؟ اي خطه؟ خطه اعطيتك اياها. كبيتها بالزباله. nice، فشلت الخطة. okay يا جماعة، هلا اجى الوقت انه نسوي مضمار، تمام؟ يعني اكيد سباق ما حيتسابق بملعب هيك flat، صح ولا لا؟ صح. فهلا يا جماعة رح اروح اسرق لي، قصدي انزل لي واحد من النت وبرجع لكم. ايه ايه حاج سرقه حاج سرقه، بدك تسويها انت وشغل ايدك. يلا انا هيك بدي بسرعة. متاكد؟ ايه متاكد. مو نصيحة على فكرة. لا معلش معلش، انا واثق بقدراتك. okay. A few moments later. ممتاز مو هيك؟ انا شايفه جدا مناسب. لا لا معلش، سرق سرق معلش. okay يا جماعة الزبدة، رحت حملت map سباق بس تبع ماريو، فرجعت رحت جبت تصاميم بحرية او السمك والقصص مشان يبين انه ال map هو map سبونج بوب مانو map ماريو. فيعني تقريبا يعني نص بنيته، عرفتوا كيف؟ بس انا طبقت امور فوق بعضها لطلع اخر شيء هذا هو ال map. okay يا جماعة خلصنا ال map، والله ال map طلع حلو صراحة، طلع شيء مرتب. صحيح انه رحت سرقت map ماريو وضفت عليه قناديل بحر وكذا مشان يبين map سبونج بوب، بس اخر شيء طلع حلو. ف okay جهزوا حالكم يا جماعة، 1 2 و3. يا سلام والله انه شيء رهيب. يعني صحيح انه ما في شيء انا مصممه، انا بس مركبهم فوق بعض، بس طلع حلبة ممتازة. oh my God يا شباب، احزروا شو راح تطلع ردة فعل حسون اذا شاف هاي التصاميم هي، مستحيل يصدق انا مسويها. فيلا حسون تعال. حسون شو عم تعمل تحت؟ ما بعرف. روح جيب كرسي شوي شوي. كيف بس؟ هي انت مسويها؟ هلا انا ركبتهم فوق بعض. بيقرف. شو بيقرف؟ ليش؟ فكر انت مسويها. لا هلا هدول تصاميم كلها، يعني شوف شوف، هو ال map ما كان هيك، يعني مو انا مو كله اخذه مثل ما هو، هو مثلا السمكة كانت لحال، البيت كان لحال، انا بس جمعتهم فوق بعض وسويت. بيقرف. ف okay يا جماعة، بما انه هلا خلصنا، اول شيء جبنا سبونج بوب، عندنا سيارة، عندنا حلبة، ضل بس نبرمج ال map بحيث يكون في لابات كذا. 2000 years later. oh my God، اصعب شيء بالعالم انك تسوي لعبه سباق بماينكرافت. هذا اصعب شيء بسويه بحياتي. بس المهم يا شباب، هلا خلصت الكوماندات الرئيسية الاساسية، يعني لسه في تفاصيل بس حبيت اورجيكم هلا ال update يعني. بس قبل كل شيء يا جماعة خلينا نشوف حسون. حسون تعال يلا. ايه اللي وين بتطلع انت؟ ممكن شي مرة تحط الكرسي مثل الخلق؟ ف okay يا جماعة، مثل ما قلت لكم توقعت انه كومانداتها تكون كثير سهلة، ما توقعت انها تكون بهالصعوبه انك تعمل لعبه سباق سيارات، فلذلك اضطريت اني اسوي اللوبي متجر مستر سلطع. بكل بساطة يا شباب، يعني اللوبي كثير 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 بسيط، سويت شغلات بس اساسيات تمام، وبعدين بقى بضيف اللمسات الاخيرة. شايف؟ لا حلو حلو حلو. شوف بس كيف والله زبطك صح؟ حلو حلو. شوف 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 شوف، هلا هذا بسيط، اسمه بالانجليزي مو بسيط بس انا سميته بسيط مشان ال copyright بتعرف يعني. حتى اسم اللعبة ما راح يكون سبونج بوب race، راح يكون اسمه شيرجو race؟ لا شيرجو بوب race. شباب هلا هون بيعطيك السيارة مثل ما انك شايف، بعدين انت بتختار شخصية، انا مثلا راح اختار سبونج بوب. حلو، فشوف هلا انا هلا صرت سبونج بوب ومعي سيارة. شوف هلا بس بدي اورجيك test كيف انه انا بركب سيارة والشخصية بتركب سيارة. okay هاي F5 مثل ما انك شايف انا هلا سبونج بوب، راح اركب السيارة. 1 2 3. ف okay شو رابط الحبل بالسيارة وعم يمشي؟ هلا ما بعرف، انا ماني شايف اي شيء غريب، يعني كانه يعني مبينة كانه سبونج بوب عم يسوق السيارة. ايه طبعا ماني شايف اي شيء غريب والله. تقول كانه ماسك الدركسيون كمان هيك. شكولا هيك و finish. هذا نفس سبونج بوب. يعني على الاقل حط موسيقى سبونج بوب يعني. اوه والله نحط موسيقى سبونج بوب، والله فكرة اعزفها على الاورج وكذا، فوالله فكرة منيحة يعني. هيك بنعزف موسيقى سبونج بوب مع السيارات وسباق وهيك، نعزف بس موسيقى سبونج بوب الاصلية. فبرافو عليك، فكرة كويسة والله. يلا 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 تمام، وانا بعزف معك. Let's go. كيف بس هلا؟ والله حماس ها؟ كيف هيك موسيقى وحركات. شو رايكم يا جماعة اذا وصل هذا الفيديو 80,000 like، okay انا وحسون رح نعزف هاي الغنية على موقع اومي TV قدام العالم عشوائية بنفس الطريقة على القناة الثانية. فوصلوا هذا الفيديو اعلى عدد من اللايكات يا شباب لحتى نعمل هيك هي الحلقة مثلا او نفس هي ال style العزف يا شباب قدام باومي TV، نشوف ردة فعل الاجانب والقصص. oh my God. طبعا يا جماعة لا تطلعوا انه ال map تسليكي هيك، بس لانه هو تسليكي. اللي عم احاول اقوله يا شباب انه ال map شوي انا عملته بسرعة لانه معي يوم واحد بس، والا انه رح اتاخر على التنزيل. فمشان هيك يا جماعة خليكم متابعين الفيديو، يعني هيك كل فترة انه احتمال احدث الرابط الموجود تحت لكم، مثلا تم نشر اصدار جديد، او ممكن انشر على المنتدى اليوتيوب. فاشتركوا بالقناة، كثير مهم تشتركوا بالقناة لحتى تعرفوا اذا عملت update. فالمهم يا شباب خلينا هلا نجرب ال map والله يستر ردة فعل الناس. okay يا جماعة، ولا جماعة الشباب كلياتنا لحتى نجرب افضل map بالعالم. كيفكم شباب؟ كيف حماسكم؟ بخزي. ايه الحمد لله. كيفك انت؟ شوفوا شباب سويت map سبونج بوب خلال 4-5 ساعات بس، okay؟ اتذكروا هي المعلومة انه ب4-5 ساعات، يعني اذا شفتوا glitch ات اغلاط ما دخلني، okay؟ اخي دقيقة شوي لحاجة تقبصوا زرار. اول لك يا حمار، هذا هذا هذا. ايوه بس ارجع لورا، اطلع لبرا، اطلع لبرا. بدي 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 لا يا noob، لك لا. يا الله شو الثالث؟ انا ساندي هلا يعني؟ مين لك مين مين كسر الزر؟ لك مين هاد؟ لك شو هاد؟ لك يا اخي اسمع انت وياه، حبستكم هلا هون، ما بدي ولا حركة. وين انا؟ انت هون، يلا اختار واحد، اختار سبونج بوب. بديش سبونج بوب، خذ اللي بدك اياه. 2000 years later. جيركو ها ليش جبهتي هيك كبيرة؟ انك حمار. okay يلا فوتوا هلا، فوتوا فوتوا للطريق، فوتوا فوتوا يا شباب، يا شباب، برافو برافو. هلا كل واحد يحط سيارته على السريع يا شباب. اخي ما عم تثبت هاي. يلا يا شباب جاهزين تنطلقوا بافضل سباق سيارات بماينكرافت؟ لا يا اخي ما عم تثبت. يلا يا شباب، 1 2 3 بلشنا. اوه والله وين؟ okay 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 والله كفو كفو سبونج بوب. انا هون، انا مين هذا؟ انا شفيق. طبعا واضح كثير انه ما في glitch ات ابدا ابدا ابدا، ما في glitch ات ابدا ابدا. سيارات بسيطة قدامي، بسيطة بذات نفسه وراي، بسيط عم يمشي بالعكس. يا الطريق الصح، طريقك بالغلط يا احول. okay يا شباب، شو تعليقكم على هيك map محترم يعني وخارق يعني؟ اقرب زبالة. هي عندي سؤال، السيارة تقدر تطير؟ لا. المهم يا شباب وصلنا معكم لنهاية الفيديو، وصلنا بال like واشتركوا بالقناة يوصلكم كل جديد. طبعا الشباب كثير حبوا ال map، صح شباب؟ لا لا مثل ما سمعتوا كثير حبوه. فالمهم يا شباب صار في كثير سيارات هون، ال map ان شاء الله رح نعمل عليه تعديلات كثير وتصليحات كثير. بس يا شباب سلام وعليكم.